غسالتك مع حماصة وما بتنشف؟ طلع ليش. هذا الوبر والغبرة كلياتها كانت متجمعة بقلب هاد البوري اللي بيطلع من الحماصة. فإذا بدك تنظفها بدك مصلح لينظف لك إياها. وغسالة مع حماصة من بيت لا تاخد، لأنه بتكون مسطمة. تفرج.